مرحبا. هل احتجت يوما أن تفسر وتشرح لشخص أو لمجموعة أشخاص أمرا أنت تراه واضحا وبديهيا، ومع ذلك وجدت صعوبة في التفسير والتوضيح؟ أنت غير ملام، فقد قيل إن من المعضلات توضيح الواضحات. لنستمع لقصة بلد العميان، وهي للكاتب هربرت جورج ويلز، وفيها بعض الإسقاطات المفيدة. كتبت هذه القصة عام 1904، وتحكي عن مجموعة من المهاجرين من بيرو فروا من طغيان الإسبان، ثم حدثت انهيارات صخرية في جبال الأنديز فعزلت هؤلاء القوم في واد غامض. انتشر بينهم مرض غريب يتسبب في فقدان الناس أبصارهم شيئا فشيئا، ويورثه كل جيل للجيل الذي يليه، إلى أن يأتي عليهم زمن لا يكون فيه مبصر واحد، وتصبح كلمة الإبصار وكل ما يتعلق بها من كلمات تصف ما تراه العين بعيدة تمام البعد عن قاموس هؤلاء الناس، ولا يعرفون لها معنى، بل أيضا يصبح واديهم البعيد عن عالم البشر هو الكون بأسره بالنسبة إليهم ولا شيء سواه. وذات يوم تلقي الأقدار بأحد الغرباء المبصرين إلى بلد العميان بطل القصة نيونز، وهو مستكشف وخبير في تسلق الجبال. تسلق جبال الأنديز مع مجموعة من البريطانيين، وفي الليل انزلقت قدمه وسقط مسافة شاسعة، بحيث لم يعودوا يرون الوادي الذي سقط فيه، ولم يعرفوا أنه وادي العميان الأسطوري. لكن الرجل لم يمت، لقد سقط فوق وسادة ثلجية حفظت حياته. وعندما بدأ المشي على قدمين متألمتين رأى البيوت التي تملأ الوادي. لاحظ أن ألوانها فاقعة متعددة بشكل غريب، ولم تكن لها نوافذ. كان القمر بدرا والرؤية جيدة، وشاهد مجموعة من الناس، وراح يصرخ وينادي، لكنهم لم ينظروا نحوه. هنا تأكد من أنهم عميان فعلا. إذن هذا هو بلد العميان الذي كان يسمع عنه. اقترب منهم وراح يشرح لهم من أين جاء، واستخدم كلمة رأيت. هنا ظهرت مشكلة. ما معنى كلمة رأيت؟ راحوا يتحسسون وجهه ويغرسون أصابعهم في عينه. بدت لهم عضوا غريبا جدا، ولما تعثر أثناء المشي تولدت لديهم قناعة أنه ليس على ما يرام. حواسه ضعيفة ويقول أشياء غريبة، وقرروا أن يأخذونه لكبيرهم. هنا يدرك أنهم يعيشون حياتهم في ظلام دامس، لذا فهو أكثر شخص ضعيف في هذا المجتمع مقارنة معهم، وذلك لمقدرتهم على الحركة ليلا. لقد مر على العميان 15 جيلا وهم متأقلمون تماما للحياة والعمل ليلا. عرف فلسفتهم العجيبة. هنالك ملائكة تسمعها لكن لا تقدر على لمسها، ويقصدون الطيور، والزمن يتكون من جزئين، بارد ودافئ، الليل والنهار. ينام المرء في الدافئ ويعمل في البارد. اعتقد نيونز أنه بلغ المكان الذي سيكون فيه ملكا سيسود هؤلاء القوم بسهولة تامة، لكن الأمر بقي صعبا. إنهم يعرفون كل شيء بآذانهم، يعرفون متى مشى على العشب أو الصخور. كانوا كذلك يستعملون أنوفهم ببراعة تامة. راح يحكي لهم عن جمال الجبال والغروب والشمس. هم يصغون له باسمين ولا يصدقون حرفا. قرر أن يريهم أهمية البصر. رأى أحدهم قادما من بعيد فقال لهم: فلان سيكون هنا حالا، أنتم لا تسمعونه ولا تشمون رائحته، لكنني أراه. بدا عليهم الشك وراحوا ينتظرون. هنا لسبب ما قرر ذلك الشخص أن يغير مساره ويبتعد. راح يحكي لهم ما يحدث أمام المنازل، لكنهم طلبوا منهم أن يحكي لهم ما يحدث بداخلها. ألست تزعم أنه يوجد شيء اسمه البصر؟ بقي على هذا الحال أياما وأيام في محاولة إقناعهم، ولكن بدون جدوى، بل زاد حنقهم عليه وبدأوا بالتضييق عليه ومطاردته. فحاول الهرب منهم ليوم كامل في البرد والجوع، ولكنه عاد وقال لهم: أعترف بأنني غير ناضج، لا يوجد شيء اسمه البصر. صفحوا عنه ثم كلفوه ببعض الأعمال، وقرر التعايش معهم ويحتفظ بقناعته لوحده. وفي هذا الوقت بدأ يميل لفتاة وجدها جميلة، لكن العميان لم يكونوا يحبونها لأن وجهها حاد بلا منحنيات، ناعمة وصوتها عال وأهدابها طويلة، أي أنها تخالف فكرتهم عن الجمال. طلبها للزواج ولم يقبل أبوها لأنهم كانوا يعتبرونه أقل من مستوى البشر الطبيعيين. لكن الفتاة كانت تميل لنيونز وحاولت إقناع والدها والذي طلب رأي الحكماء.
كان رأي الحكماء قاطعا: الفتى عنده شيئان غريبان منتفخان يسميهما العينين، وهذا العضو المريض قد أتلف عقله، لا بد من إزالة هذا العضو الغريب ليسترد عقله، وهكذا يمكنه أن يتزوج الفتى. هكذا صار العمي شرطا ليرتفع المرء من مرتبة الانحطاط لمرتبة أعلى. وبعد إلحاح الفتاة الجميلة وبكائها، قبل نيونس، ذهب بعيدا لوحده وأراد أن يرى العالم للمرة الأخيرة. بدأ يتأمل السماء والنجوم، ولم ينم إلى أن جاء الفجر، وأشعة الشمس غمرت الوادي بإشعاعها الجميل المبهر، الأشجار والأزهار والجبال والمياه، وصار يتأمل ويتفحص كل شيء كأنه يراه للمرة الأولى. حينها قرر الهروب، وبدأ بالركض بدون توقف ولا التفات إلى الخلف، يستريح قليلا ويكمل، يسقط ويقوم، إلى أن غربت الشمس. حينها كان بعيدا جدا عن بلد العميان، نزفت كفاه وتمزقت ثيابه، لكنه كان يبتسم. انتهت قصة بلد العميان. هذه الحالة يمكن أن تمر بها تقريبا إن كنت في بيئة عمل وقدراتك أكبر وأفضل وتختلف عن الآخرين. لا تكن سعيدا إن كنت أنت المتميز الوحيد والفارق في القدرات كبير بينك وبين محيطك، فهذا ممكن أن يكون سببا لتعاستك وفشلك للأسف، أو ربما تحطيمك. لذلك كلما زاد نضوج بيئة العمل يكون للتميز مكان وأثر. تذكر أن نيونز في بلد العميان كان يتعثر في الليل بسبب عملهم في الليل، والذي كانوا يتقنونه جيدا. الإسقاط هنا أنه يمكن أن تحصل بعض الإنتاجية بالأساليب الخاطئة ومن أصحاب القدرات المتدنية بطرق وأوقات غير مناسبة لك، ولكنها مناسبة لغيرك حسب مفاهيمهم وقدراتهم، حيث أنهم أوجدوا فرصا للنجاح تناسب عجزهم. حينها ستوصم أنت بالفشل، وذلك تجربتي والدليل. إن كنت متيقنا أنك في هذا المحيط، فنصيحتي لك: اهرب وغير محيطك في الوقت الذي تراه مناسبا. في المقابل تخيل نفسك أحد أفراد بلد العميان، لذا ممكن أن تكون المفاهيم والبديهيات التي تربيت عليها غير صحيحة، ولا يغرنك كثرة من يحملون نفس أفكارك ومعتقداتك. لذا لا تهاجم المختلف فقط لأنه وحيد ويخالفك الرأي، فربما أنكم جميعا على خطأ. وفي بيئات العمل يحارب في أغلب الأحيان أي محاولة للتغيير الإيجابي لأسباب كثيرة، ومنها إن كان هذا التغيير يخالف ما تعودنا عليه. افتح عقلك وقلبك بدون أي تحيز لكافة الأفكار، وافسح المجال للتجربة والبرهان لإثبات صحة أو خطأ هذه الأفكار. إلى اللقاء.